لم يحدث شجار بين جندي وآخر، لم يشتك أحد من عطش أو جوع. بيتحرك الجيش عبر شرق الدلتا وسينا نحو مكان العدو، وبتكون خطة ويني إنه ينفذ خطة هجوم على مراحل وفي موجات منظمة. وفعلا بينتصر ويني وبيقول: لقد فتكت بأعداء جلالته وخربت مدنهم وحرقت قراءهم وعدت بعدد كبير من الأسرى والغنائم. يا ترى ايه اللي حصل بعديها؟ سنة 1858 اكتشف عالم المصريات الفرنسي أوغست ماري مقبرة لمسؤول كبير في البلاط الملكي اسمه ويني، وعلى أحد جدران مقبرته أطول نقش عن حياة شخص وأهم وثيقة تاريخية في الدولة القديمة. تبدأ قصة ويني في عهد تيتي فبيقول: كنت طفلا لا يزال متمنطقا الحزام في عهد الملك تيتي، وقد كانت وظيفتي مدير بيت الزراعة. وبعد فترة بسيطة بيقول المؤرخ منيت إن الملك تيتي قتل، وفي خلاف كبير إن الملك اللي بعده ابنه مش ابنه، مش عارفين. بس ويني بيذكر إن الملك اللي بعده كان بيبي الأول، مش عارفين بقى ده ابنه ولا لأ. بس الحمد لله عرفنا مين الملك اللي بعده، ده الأهم. ولو كده فعلا يبقى بيبي الأول مش العائلة المالكة، وإن هو يوصل للحكم ده شيء أغرب. وفي بعض المصادر بتقول إن بيبي الأول كان من عائلة قوية في أبيدوس. احنا بقى عندنا مصادر كتير جدا مش عارفين ده ابن مين أصلا، وإن هو تدرج في المناصب لغاية اللي هو بقى الملك. بس في النهاية قائمة ملوك أبيدوس وحجر باليرمو بيحسموا الأمر. خلاص يا جدعان، هو بيبي الأول هو الملك اللي بعديه خلاص. وبيتزوج بيبي سيدة من أسرة قوية في أبيدوس، وبينجب منها الملك من رع، وبعد وفاتها بيتزوج أختها وبينجب منها بيبي التاني ابنه الأصغر. الملك بيبي الأول بيبني الهرم بتاعه في سقارة، وكان ارتفاعه الأصل 52 متر، وده بيورينا قوة بيبي. يعني كان فوق ناس كان 43، احنا في تقدم، بس للأسف التقدم ده مش هيدوم. وبيقول الدكتور العظيم دكتور سليم حسن في كتابه موسوعة مصر القديمة: وقد نقشت على جدران حجرة الدفن الداخلية متون مماثلة لما في هرم تيتي وأوناس، وكتاباتها أقل حجما من كتابة هرم تيتي. ويمتاز هذا الهرم بالتفانين في إخفاء حجرة الدفن والعناية بوضع العقبات في الطريق للوصول إليها. ولكن رغم كل التحفظات التي بذلت في هذا السبيل، فإن اللصوص نفذوا إلى مكان التابوت المصنوع من الحجر البازلت وهشموه ومزقوا جثة هذا الفرعون العظيم. طبعا كان قصده هرم بيبي الأول. المهم دلوقتي نرجع لويني بسرعة. بيحكي ويني وهو في عهد بيبي الأول: لقد أصبحت كبير بيت الزينة في عهد جلالة بيبي الأول، وقد رقاني جلالته إلى رتبة سمير وكاهن أعظم لأوقافه الجنائزية، وبعد ذلك نصبني حاكم لنخل ورئيس المجلس الأعلى للستة العظام، وكان قلبه مفعما بي أكثر من كل خدامه الآخرين. ودلوقتي هنروح لدكتور محمد خميس عشان نعرف أكتر عن نحت التماثيل. ودلوقتي شايفين أهو هي حضناه، ايدها على كتفه من فوق وايدها على ايده الثانيه من تحت. ده شكل الحضن. اثنين منتهى الصرامه، ناظرين للافق بصرامه شديده جدا، مفيش اي. لكن هو دلوقتي مش في وضعيه، عشان كده تاني بنرجح ان طلعت الرجل لقدام يكون فيها وضع استعداد لفعل ما، بس برضه في اوضاع حضن بيبقى موجود فيها الراجل والرجل الشمال قدام، بس الرجلين جنب بعض ما بتتحطش غير في الوضعيه شبه دي، او يكون قاعد طبعا. يعني الست دايما رجلها الركبه باينه كمان. ده ودي من جمال النحت. جيبه شكلها حقيقيه. ده من جمال النحت ودايما المصري القديم كان بيحب الستايل ده في جسم الست، فيعملها دايما الحاجه السمهريه اللي ما بين التخن والرفع كده، مش عاملها رفيعه ومش عاملها تخينه. مش لما كان بتبقى حاجه مبالغ فيها في الحجم في المعتاد ما كانوش بيبقوا مصريات، زي مثلا رحله بونت لما جه يعملوا الزوجه هناك عاملينها بالستايل بتاع
توم وير ار يو. حد شاف القطه الفار؟ الست بتاعت توم وير ار يو، دايما كان بيبقى في الستايل ده. الوقفه هنا ماسك في ايده حاجه نسينا نتكلم عنها في التمثال بتاع رمسيس الثاني تحت. رمسيس الثاني كان واقف وماسك في ايده حاجه، والحاجه دي برضو عليها خرطوش اسمه بالمناسبه يعني. اللي بيبقى ممسوك في الايد في المعتاد يا بيكون منديل، وعلى الارجح ده منديل، يا بيكون منديل مطوي، يا بيكون صولجان من الصولجانات زي صولجان الخرب، هنشوفه قدام هنا صولجان مفروض من الجنب، وفي المعتاد بيبقى في التماثيل ده مكسور. التماثيل دايما سبورتد عند المصري دي، ما قلناش برضه في تمثيل في رمسيس الثاني. شايفين الفرق ما بين الايد والجسم؟ موجود، يعني الايد ملحومه في الجسم، الايد ملحومه في الجسم اهي. الحته السوداء دي الحجر نفسه معمول بيه الايد ملحومه في الجسم. برضه تمثال رمسيس الثاني تحت فيه كده، اي حاجه ممكن تتكسر ما بيديهاش فرصه، بيديها لها سبورت مات. السبورت قائم على فكره ايه؟ ان هو يخلي الجسم ملحوم في بعضه. الرجلين بص اهي، الرجلين واقفه مسافه من الطوب برضه، من الحجر برضه، من هناك، فكانه ايوه من الجنب. دي الوقفه الشهيره بالوضعيه الشهيره، وهي ديت برضه هنا نفس الوقفه القاعد بقى. تماثيل القعده في المعتاد بتبقى فيها في الدوله القديمه ايد مبسوطه وايد مقبوضه. مبسوطه مفروده وايد تانية مقبوضه، والمقبوضه في المعتاد بيبقى فيها منديل في المعتاد. الايد المبسوطه يعني احنا طبعا تاني دي الوضعيات بتاعت التماثيل، المصري القديم نفسه ما فسرهاش، احنا اللي بنخمن التفسير. نفس الفكره بتاعت وقفه الرجل الشمال قدام، احنا مش عارفين السبب لكن بنخمن التفسير. الملوك الاستعداد العسكري ممكن طبعا يعني، ممكن ده الاحتمال الاوقع وانا برضو بفكر فيه يعني. دلوقتي عند الملوك في المعتاد الفارد ايده معناه ان هو عنده في منطقه مع التسامح مع شعبه، قابض ايده معناه ان هو لو عزت هعصرك، انزل منك بني ادمين صغيرين. لكن دول نبلاء، فبرضه النبلاء كان بيبقى لهم سلطه، وفي المعتاد النبلاء بيبقوا زعماء اقاليم، فبيبقى برضه عندهم نفس المنطقه بس مش بنفس سلطه الملك الكبير. بس كلهم حافين. ده شوفي كل ما يبقى الحاجه ليها طابع ديني بيبقى من غير ارداد، وبرضه لو هو مع معبود، المعبود يبقى حافي واللي هو يبقى لابس شبشب. فاهمين؟ بتبقى السلطه بتبقى مختلفه شويه. دي من التماثيل النادره، الواحد واقف من غير مراته ورجليه الاثنين جنب بعض. خلينا نبص بقى على ده. ويني بيكون محبوب للثلاث ملوك اللي عاصرهم لاجتهاده وحبه للعمل، وبيهدي الملك بيبي تابوت ويني. وكمان ويني ما كانش راجل دوله فقط، ده كان محارب، بيرسل الملك بيبي جيش بإمارة ويني إلى البدو الآسيوي اللي كان بيعتدي على حدود مصر الشرقية من وقت لآخر. وفعلا بيدرب ويني الجيش كويس جدا لدرجة إنه بيقول: لم يحدث شجار بين جندي وآخر، لم يشتك أحد من عطش أو جوع. بيتحرك الجيش عبر شرق الدلتا وسينا نحو مكان العدو، وبتكون خطة ويني إنه ينفذ خطة هجوم على مراحل وفي موجات منظمة. وفعلا بينتصر ويني وبيقول: لقد فتكت بأعداء جلالته وخربت مدنهم وحرقت قراءهم وعدت بعدد كبير من الأسرى والغنائم. يا ترى ايه اللي حصل بعديها؟ ودلوقتي هنروح للمرة التانية لدكتور محمد خميس عشان نعرف أكتر ايه اللي بيحصل بعد الموت من معتقد المصري القديم. الحضارة المصرية القديمة هي الحضارة الوحيدة في الحضارات القديمة اللي عندها حساب، وإن أفعالك في الدنيا هي اللي هتتحكم في إيه اللي هيجرك في الآخر، وإن الحياة الحقة هي الحياة ما بعد البعث، مش دلوقتي. معتقد إسلامي ومسيحي وده ما ده نفس المعتقد. لا بس الحضارة الوحيدة في الحضارات القديمة اللي بتتفكر مصر القديمة، الحضارة العراقية بشديد أهميتها، حضارة مهمة جدا ومحترمة جدا وعلى راسي من فوق. ما عندهمش مفهوم واضح لإيه بيجري بعد الموت، بل إن الملحمة الرئيسية عندهم مثلا زي ملحمة جلجامش، وهم من متطورين جدا على المستوى الأدبي. ملحمة جلجامش مثلا بيتكلم عن سعي جلجامش عشان إنه يخلد في الأرض، مش عايز يموت ولا بتاع، طول الوقت بيحاول. الحضارة اليونانية أنت هتموت هتروح تتنفخ، هتتعلم، هتتربى من أول جديد. ليه يا بيه؟ عملت ايه في الدنيا؟ ما هو تفرقش. وهي الحضاره اليونانيه اللي هي حضاره من شديده الاهميه، وده مفهوم.
انما الحضاره المصريه القديمه لا، انت هتتحاسب وهتقف قدام المحكمه وهيتوزن قلبك قصاد كلامك، قصاد ريشه العقل عشان تشاف الكلام حقيقي ولا لا. طب مين اللي هيحاسب الاله بقى؟ اله مين اللي يتحاسب ازاي؟ العيب اللي انت بتقول ده. هو الملك اله؟ الملوك اه لغايه قبل الفترات المتاخره ما كانوش بيتحاسبوا، ما كانش ليهم محكمه موت، لانه كانوا بيديله بس الارشادات اللي على ايه اللي هيقابله في طريقه لغايه ما ينضم للمعبودات بس، انما ما كانش ليه حساب. انما في العصور المتاخره بالذات في العصر البطلمي ابتدت تظهر محكمه الموتى برضه للملوك. بنشوف مثلا بطليموس، انا مش فاكر تقريبا بطليموس الرابع ليه محكمه موتى شهيره جدا في معبد دير المدينه في الاقصر. لكن قبلها ما كانش كده، انت بتديله بس نصوص الاهرام قائمه على فكره ايه؟ انت لما هتقابل كذا هتعمل كذا، لما هتقابل كذا هتعمل كذا، خلي بالك انت ابن كذا ودراعك هو دراع كذا وبقك وبق كذا واعمل كده، يعني فاهمني؟ فلا ما كانش ليهم النقطه دي، وخصوصا ان كان المعتقد ان الملك اذا بعث شعبه كمان كله هيبعث معاه. عشان كده ده مبرر ليه بقى احنا عمالين بنفحت نفسنا للملك. بعد 50 سنة من حكم بيبي بيموت وبيتولى ابنه الملك ميرن رع اللي بيكون لسه طفل، ويني بيقول: ولما كنت موظفا حاملا لنعل الفرعون في القصر العظيم، ونصبني ملك الوجه الإبلي والوجه البحري مولاي ميرن رع أميرا ومديرا الجنوب من إلفنتين جنوبا إلى أطفيح شمالا. وبيبني ميرن رع هرمه بمساعدة ويني، وبيرسله في عدة رحلات عشان يجيب له حاجات الحاقات للهرم وزي التابوت وحاجات زي كده. وللأسف بعد 9 سنين من حكم ميرن رع بيموت، وإنه كان أساسا كان لسه طفل، يعني حكم لمدة 9 سنين فقط. وبيقول دكتور سليم حسن: وقد دخل الهرم حديثا حوالي عام 1880، ولحسن الحظ وجدت مومياء سليمة، وبتكون مومياء ميرن رع الوحيدة التي تم العثور عليها داخل الهرم، وأقدم مومياء في تاريخ البشرية. المهم بيتولى بعد ميرن رع أخوه الأصغر بيبي التاني، وللأسف بيكون لسه صغير عنده 6 سنين. وويني بيساعد الملك بيبي التاني في بداية حكمه، بس ويني وزي أي إنسان بيموت وبيسيب الملك بيبي التاني وهو لسه صغير وحده. بدأ حكام الأقاليم يستقلوا بالملك لأنه طفل وغير قادر على حكم مصر، وده ممكن نشوفه في الرسالة اللي كان بين حاكم الأقاليم الجنوبي حرخوف والملك بيبي التاني. بتقول الرسالة: أنت تقول في رسالتك التي بعثتها إلى الملك إلى قصر الحياة والرخاء والصحة أنك أتيت بأشياء كثيرة وجميلة من يام، والتي أرسلني سيدي من أجلها، وأنك جلبت قزما للرقص من نوع الأقزام الذين كانوا في بلاط الإله العظيم. سيدي الملك يرغب بشدة في رؤية هذا القزم أكثر من كنوز سيناء ونوبة، فإذا وصلت إلى القصر ومعك هذا القزم سالما فسيتم معاملتك بأعظم شرف. احرص على أن لا يسقط القزم في الماء ولا أن يتعثر أو يسقط، قد من يسير معه أقوى الرجال. اجعل 2 من رجالك ينامان بجنبه كل ليلة، راقبه دائما خلال الليل والنهار. حين تصل إلى القصر ومعك هذا القزم سأفعل لك أشياء عظيمة أكثر ما فعلتها من قبل، بحيث يعلم جميع الناس كما يحب الملك بيبي من يخدمه بإخلاص. وكمان الموضوع ما وقفش هنا، حكام الأقاليم سابوا القصر الملكي في منف وكل واحد بيروح إقليمه، وسنة ورا سنة قوة حكام الأقاليم بتزيد قدام السلطة المركزية. ومع فترة حكم بيبي التاني الطويلة اللي وصلت ل64 سنة وبعض المصادر بتقول 96 سنة، بتتدمر مصر أكتر وأكتر. وبعد موت بيبي التاني بتنهار مصر ومنف لأول مرة في تاريخها، وبتسقط الدولة القديمة. ومن هنا هنودع سقارة وهنستكمل قصتنا المرة الجاية إن شاء الله في أعماق المتحف المصري الكبير مع أبطال وقصص جديدة، وإيه اللي هيحصل في منف في المستقبل.